وعايشين براحة وبأمان، ونسمع حس قذايف إخواننا تنطلق على المرتدين. والله المرتدين يجون على حتفهم، يريدون الموت، تعالوا موتوا، موتوا بغيظكم. ابو حسن، شنو رايك باللقاءات الصحفية؟ قناة الاعماق وهاي. كلها مزورة، كلها تعدي والله. اي والله. صحيح؟ قلت السوق موجود. مو؟ اي نعم. اي. السوق موجود. صح ولا انا غلطان هسه؟ انا ما اخطات بكلام، الحمد لله. لا، الحمد لله. ما جبت بحث. اكيد. إيه، قلت لهم والله السوق موجود، ناس رايحة وجاية. اي، بعد؟ هذا الموجود. بعد؟ والناس عايشه. اي، بعد؟ والاسواق كثيرة، خير من الله موجود، الاكل موجود عندنا. لا، مو هذا. الروافض ما يطبون لو هسه هاي ساحات القتال. لا لا، ما قلت. اطلع لك التصوير. ما يخالف، انا ما قلت هذا الكلام، ما لا جبت بحث روافض، لا والله. اي والله. مو مشكلة. تم التأكد من عدم وجود.